الفنانة الجميلة اللي حكينا عليها بنتها استخدمت لها المواد دي بتحفز الكولاجين. إذا الكولاجين ده حاجة مهمة عشان تديك نضارة وحيوية وتخلي جلدك مشدود وشاب وجميل. طب إيه هو الكولاجين ده؟ ده عبارة عن بروتين بيكونه الجسم. هدف البروتين ده إن هو يدي دعامة للجلد بتاعنا، كأنها كده بالظبط زي المخدة اللي هو جلدنا بيتسند عليها. عشان كده طول ما الكولاجين بيكون كويس وكميته كويسة بيبتدي جلدنا يتفرد وما بيبقاش مكرمش وتبقى الدنيا جميلة. طيب الكولاجين في منه نقدر نحصل عليه دلوقتي في بعض المواد والسيرم بتحتوي مادة الكولاجين، زائد ان نزلت دلوقتي الكولاجين في صورة اقراص وفي صورة شراب. طبعا لو احنا حبينا ناخد دلوقتي مادة الكولاجين، هل هنستفيد منها؟ الحقيقة ده زي ما قلنا ان هو بروتين، وبروتين بيكون الحجم الجزيئي بتاعه كبير، ولما بينزل جسمنا بيتكسر. لكن لو احنا استخدمناه كسيرم الى حد ما امتصاص السيرم بيكون اسرع، فبالتالي ممكن الجسم يستفيد بجزء منه. لكن الحاجة المهمة اللي احنا لو استخدمناها وممكن تجيب معانا نتيجة هي السيرم الكولاجين، وفي الغالب بيدي نتائج الى حد ما كويسة. الأهم من كده إن إحنا ممكن نستخدم حاجات طبيعية تحفز لنا مادة الكولاجين، عن طريق إن إحنا بنستخدم حاجة زي الراديو فريكوانسي، أو بنستخدم حاجة أحدث منها اللي هي زي الأولسيرا، وبعض الأجهزة الحديثة اللي بتحفز لنا مادة الكولاجين عن طريق التأثير بتاع الجهاز. ودي بتدي نتائج ممتازة جدا، ومعظم الناس بتحصل عليها بطريقة كويسة وجميلة. طبعا في حاجات تاني بنستخدمها عشان تحفز لنا مادة الكولاجين، زي استخدام الديرمابين، وده بتبقى عبارة عن سنون. السنون دي بتبتدي ان هي تتحرك على الجلد بتاعنا، وتبتدي ان هي تحفز التغذية اللي داخل الجلد، وبتحفز انتاج مادة الكولاجين. الحقيقة في حاجات كتيرة جدا عايزينكم تعرفوها. تابعونا وان شاء الله تعالى تستفيدوا معانا. شكرا جزيلا اصدقائي الاعزاء، والى اللقاء.